يا جماعة جواد اذا جابه مرة واحدة بالعارضه رح البس راس الحصان وامشي مثل الحصان بنص الملعب. هذا عقابه لانه كان بده يتحداني، خسر التحدي. ليكو شكله بيضحك، رجله بده تنفس الصناعي يا جماعة. بسم الله بسم بس الله. شوي كمان، قربها. يلا حاجة. انا ميسي كنت معه بالروضه انا وصغير، يعني انا رجلي مثل رجلي ميسي. 3 1 2 3. الله، يلا هص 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 هص. البيس كنزة كريستيانو على القليلة. يلا خليكم معي ووقفوا معي، طبعا انا اللي حفوز بهي المسابقة يا جماعة. يلا ورجينا. ورجعنا لكم فيديو جديد يا جماعة، هالمرة في شيء مختلف. شو هو؟ نحن بالملعب، نحن بالملعب وحنعمل تحديات. اوه اليوم الفلكلور مختلف، حبينا نلعب طابة معكم، تمام؟ بس مو انه نلعب طابة بس، لا، رح يكون في تحديين خرافيين. طبعا طبعا، بس قبل ما نبلش شو لازم يعملوا جواد؟ like واشتراك، like واشتراك، وحتى تعليق مثل وشك يكون حلو. ايه اشرح لنا التحدي يا اخي بدر. التحدي هو رح يكون عبارة عن تحديين، لكل واحد بكل تحدي له 3 ضربات. طيب يعني تحديين كل واحد له 6 ضربات، بس كل تحدي 3 ضربات، تمام؟ ماشي. اول تحدي رح يكون هو بدك تشوط الطابة بالعارضه. اوه صعبة. تمام، ليش صعبة؟ بدك تلعب اخي. معنا 3 محاولات على كل. معك 3 ضربات، انا 3، انت 3، جواد 3، بدك تجيبها بالعارضه. التحدي اللي بعده شو هو؟ التحدي الثاني هو اسمه يا جماعة الضربة على الطاير. شو يعني الضربة على الطاير؟ يعني حتمسك الطابة او ما حتمسك الطابة، هي الطابة بالارض رح تنططها مرتين على رجلك وهي بالجو بوم على وش براء. شو مفكرنا؟ طبعا مو على وش براء، على الجول. هذا التحدي فكرنا كريستيانو انت حبيبي. اخي هذا اسمه تحدي، بدي نافسك فيه. مفيقنا الساعة 6 الصبح مشان نصور هيك تحدي يا زلمة. براء براء تعال تعال قل لهم امتى اخر مرة مسكنا طابة؟ والله ما عم نكذب يا جماعة، صار لي شيء 11 سنة تقريبا. لا كذاب، هلا هلا كذاب الصراحة. هلا عن حالي ما عم بحكي عنك، انا صار لي صرنا شيء، انا 3 سنين ما مسكت طابة، هذا من اول ما ولد. هلا حبيبي انا كامشها من شهر رح مسك الطابة. جواد اول مرة بيشوف الطابة ما بيعرف يلعب. كذاب، بتشوفوا لعبه هلا. هلا رح نعمل لوحة صغيرة فيها النتائج واسمائنا، بدنا نكتب جنبها النتائج، تمام؟ خليكم معنا. يا اخي شو عم تساوي؟ شو هذا؟ هذا يا طلعوا عم يرسمني. ما لك علاقة. يعني قلت له اكتب بدر وتحته رسوم وشي، هيك وشي ما بيصير. اي جواد يا جماعة ارسم له شعرات كثيرة ومكزبره لو سمحت. ما لك علاقة. اي يلا ماشي. لا امسحون امسحون. ولا اشمعنى براء رسم حاله حلو؟ اشمعنى براء رسم حاله حلو يا جماعة؟ في ظلم. انا اللي عم بكتب. في ظلم. okay هي الورقة شو براء؟ شلون نكتب عليها مشان اللي راسه مربع وما عم؟ طبعا اكيد ما حنكتب بالعرض، حنكتب بالطول يا جماعة. لا يعني شو حنكتب عليها يا غبي؟ التحديات يا جماعة والنقاط اللي بنجمعها. طبعا كل جول بتفوته رح نحط تحت وشك ال cringe نقطة، تمام يا جماعة؟ فاخر شيء رح نحسب النقاط ومين هو الفايز ما بنعرف. طبعا انا يعني. طبعا انا يعني. okay يا جماعة هلا رح بلش انا بدوري، عندي 3 ضربات رح اضربهم، لازم جيبها بالعارضه، باي عارضه، تمام؟ اي عارضه. شو؟ يلا يلا نعم. عم تشك فيني؟ ايه عم شك فيك. هلا شوف 3 نقاط 3 رح جيبهم بالعارضه. بس خلص بسرعة لو سمحت. يلا. تفضل تفضل. لا تواخذونا يا جماعة المشاهد هي، معلش. اخر وحده، اخر وحده هي. تمام. هي صح اخر ضربه، بس مفعولها حيكون قوي. انا تركت التنتين اللي قبل ما يفوتوا، بس هي رح تفوت او مو رح تفوت، رح تدب العارضة يعني. سو اول نقطة لبدر. ورجينا بعد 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 ثواني لازم اعمل اللوجو تبعي. سو طب البيس كنزة كريستيانو على القليلة. يلا بقلمي المتواضع رح سجل اول نقطة لبدر، ما قدرت غير جيب نقطة واحدة بهذا التحدي، فحنعمل 1. يا شو الرقم الواحد المعاق هذا؟ يا شو الرقم الواحد؟ يا اخي شو؟ لا تكتب انت حبيبي. المهم خلص كل واحد بيكتب رقم. خجلتنا قدام المتابعين يا زلمة. طبعا يا جماعة فهمكم كفاية يعني برشلونة وهيك. اضرب انت وبرشلونة. انت ميسي ميسي. ثواني، شو يعني برشلونة اخي؟ برشلونة يعني عمه. برشلونة يعني حتفوت كل هالطابات هدول؟ طبعا. ورجينا يلا. قول كلمة يعني تتوقع يفوت شيء؟ لا طبعا. شو لا طبعا؟ طبعا ما يفوت ولا وحده. طب انت ما لازم يفوت تحدي طب اصلا. انت عفوا. انت شو بتتوقع حالك؟ انا رح اربح. هي مو محسوبة يا شباب. لا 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 لا، بدك تقول شو شعورك بعد اول ضربه وعم تقول حاربح وما بعرف شو. لسه في ضربتين؟ لسه في ضربتين. طبعا. طيب والله ورجيني. وقف ورا لو سمحت، لا تزعج. استغفر الله العظيم. غبي كمان غبي. كمان اللي شو شعورك براء؟ لسه في ضربه. بعد ثاني ضربه غلط. لسه في ضربه. غبي اقسم بالله غبي ما بيعرف يلعب. اوه اوه. هاي اخر وحده وهي السباته يا جماعة. حتقلدني هلا؟ قالوا من هون. ليك ليك وين حيجيبها؟ ليك ليك. غبي. احسب لي. لا لا. صوت العارضة رج رج رج. وين بأني عارضة دقي؟ ضربة هون. نحسب له نقطة. طبعا. اخي الكاميرا اللي حتحسب مو انت. خلص تعال يلا. طبعا الناس اللي عم تكتب لي ايه بلا بيكتب ايه، عم بكتب اليسار. احا بس نقطة نقطة. احسن ما اكون الكل متحمس لدوري، رح جيبهم هن الثلاثة. متحمس مو متحمس. تخيل اصغر واحد فينا هو يجيب ثلاث مرات ورا بعض. طبعا يلا. يعني عم لكم جواد بحياته ما مسك طابة، شلون بده يجيب ثلاث طابات بالعارضة؟ ما عم بفهم. بالدعاء. بالدعاء يا جماعة. جواد إذا جابها مرة واحدة بالعارضة رح ألبس راس الحصان وأمشي مثل الحصان بنص الملعب. استغفر الله العظيم. يلا يلا جيبها لشو. يلا جاهزين؟ مو أنا هي. مو طبيعي مو طبيعي ولا. مو أنا. يلا. اوه يلا يلا، هي أول نقطة وبقي طابة لسه كمان رح جيبها. أحا بص. أحا شلون جابها هي؟ ثواني. شو بك حبيب؟ عادي. أنا شو قلت قبل شوي؟ رح البس راس الحصان وافتل بالملعب؟ حتعملها. الله الله. يلا يلا على البيت، على البيت انت وياه. ثواني، يعني اصغر واحد جاب نقطتين؟ شو يعني؟ ليش هي القدم ما جابت غير نقطة؟ بص. طيب شو بدك هلا يعني؟ البس راس حصان يلا وصير حصان قدام الكل. هذا عقابه لانه كان بده يتحداني، خسر التحدي. ليكوا شكله بيضحك يا جماعة. شوف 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 شوف. رقص راسه رقص راسه. wow wow. هدي هدي، لا تحمس لا تحمس. ريمونتادا، طول لي بالك. جبت نقطتين يا جماعة، فحاكتب رقم 2، يعني ما بدي. انتوا بتآمنوا بالحظ؟ حظ. اوه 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 يا سلام. التحدي خلص؟ لا لسه، لسه عندك الضربة اللي بالجو. انا اللي حارب. هذا مرة واحدة ما بيعرف ينططها على رجله. يلا يلا حبيبي، مرتين هيك بوم بوم هيك حبيبي. هلا شوف اللعب، في رابط بال bio يا جماعة، فوتوا كلياتكم مشان شو؟ مشان تصوتوا لنا ونربح بجائزة بقطر، كلياتنا بنربحها، انتم كمان يعني. ما بدكم تشوفونا بقطر؟ فوت طج كبستين، تصويت سهلة، يلا لعمى، احسن ما لك عم تصفح reels reels. بتلاقوها باول تعليق الرابط. نعم، okay يا جماعة، هلا نحن بالتحدي الثاني، بدنا نذكركم فيه، يلي هو بدك تنططها مرتين بالجو وتضربها على الجول، بس هالمرة مو من المسافة قريبة. تعال معي، تعال حبيبي، اشتغل منيح يا شغيل. يلا رونا يلا. بفصلك من الشركة. فكر حاله شو شغله. يلا. المهم هاي المسافة صورت لهم اياها. المهم يا جماعة قل لهم انه في حارس هونيك. طيب. في حارس اللي هو صور السعدان، هذا جاي يساعدنا ويوقف حارس. المهم شرح توضيحي اللي هو، شوفوا الاحتراف. 1 2. طالع برا حبيبي، هون هيك يا جماعة، اعملوا حالكم مو شايفين. بدون dislike. عم تصور؟ المهم شباب، هذا التحدي، 1 2 وعلى الجول. حبيبي 3 عملوا. المهم انه على الجول، تمام، مرتين وعلى الجول. يلا. شو ما عم تفهم يا زلمة؟ ما عم لعمى. اضربه. لا رح بلش انا يا جماعة، معي 3 ضربات، رح نفوت باول ضربه. حط like قبل ما نبلش، واشترك بالقناة، وعلق تعليق حلو. هوب حبيب، 5 مرات يا زلمة، 2 حكينا. ما زبطت. يلا اول محاولة راحت. راحت اول محاولة يا جماعة. بس 2 بدك. هي 1 2. لا غبي، روح الثاني. والله ما بتعرف تلعب، اسف. okay يا جماعة، انا تركت اخر بتعرفوا اخر محاولة لك، يعني بدك تحكي شيء؟ حبيبي انا لما اترك اخر محاولة هي ضرب 10، يعني هي اذا فاتت يعني بتعوض 10 جوال حبيبي. 2 3 3 حبيب. ما زبطت. يلا جول، تا جول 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 جول. برافو برافو جواد، بحبك كثير. السلام عليكم أصدقائي، أنا اليوم جيت لأربح التحدي، وهي المحاولة اليوم رح أربحها بجدارة وباكل مجدرة. مو أنا اللي عم بحكي، مو أنا والله، مو... لا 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 لا، لا هو. الله الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رجله بدها تنفس الصناعي يا جماعة. بسم الله بسم الله، بس شوي كمان قربها. يلا حاجة. خلص. ليك انت شلون. الله والله العظيم حظ حظ، يعني حظ، يعني كذب كذب، اشاعات اشاعات، مو هيك الخلط هيك حبيبي. هلا براء جمع نقطة، لسه معه محاولة يا شباب، مستحيل يجيبها. خليكم معي ووقفوا معي، طبعا انا اللي حفوز بهي المسابقة يا جماعة. يلا ورجينا. الله ثانية، لا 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 والله ما دخلني غش وهذا. خلص انا ختمت اللعبة يا زلمة. من هون براء جاب نقطتين بهذا التحدي، انا رح اجيب 3. براء جاب نقطتين بهذا التحدي وانا رح اجيب 3 عم بقول. خلاص ايه فهمنا. هلا براء الاول على اللعبة. ما حدا اول. شو مكتوب هون؟ براء. مكتوب براء 1 وغمزه. نعم نعم. 1 زائد 1 يساوي 2. يلا يا يعني هلا براء معه 3 نقاط وخلص التحدي، حط 3 تحت. أوه والله ما دخلني، بدي يعني اربح. بس بدي اكتب شغله لو سمحت. شو يعني؟ شو يعني هي يا اخي؟ توقيع النجم براء. طب اكتب جنب اسمي انه كمان 1 مشان نحسب النتيجة. okay يا جماعة، بنفهم من هلا براء جاب 3 نقاط، انا الخلاصة جبت نقطة واحدة، هلا جواد معه نقطتين ولسه في تحدي كامل. رح جيبهم كلهم. بس هلا بدي اياك انت رجال وتربح على هذا الزلمة. رح اربح هلا. يلا براء جايب 3 نقاط، انت معك نقطتين، اذا بتجيب نقطة بتتعادلوا فبنزود جولة، اذا بتجيب نقطتين بربح. تربح، تمام حبيبي؟ يلا ورجينا مراجلك. طبعا جواد لانه ولد صغير دادا معنا baby، وا وا رح نخليه يقرب المسافة، ومو بس هيك رح يمسك الطابة بايده ويزتها على رجله، مو انه يرفعها من الارض. يلا رومان. يعني ما بعرف انا الربحان بالنهاية. الله، يلا يلا النقطة الأولى. شو هاي من أول محاولة جاب جول؟ النقطة الأولى. لا لا relax relax براء، أنت ورا الكاميرا، أنت اللي حتربح حبيبي، تمام؟ ما حيربح ما حيربح، رح أعمل كل شيء إنه ما يربح. الله، يلا هص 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 هص. زعلان؟ ألو سميرة، شو يعني أنت صبي؟ كل هذا عم بحكي معك على أساس أنت بنت طلعتي صبي؟ بسم الله شو عم يصير؟ يلعن. الله، يلا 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 ربحت عليهم كلهم، ربحت عليهم كلهم، هاد وهاد. شو بك زعلان؟ لا لا ثواني، قربنا له المسافة والطابع عم يزتها بيده، يعني هلا ما فيك تقول ربحان. بوطي بزحت، بوطي بزحت. ان شاء الله بزحت، ان شاء الله لابس كندرة، ما بيهمني. بس المشكلة ربح يا جماعة، تعالوا نكتب النتائج. يا جماعة طبعا جبت أول شيء نقطتين وهلا جبت 3، بنكتب 3، 2 زائد 3، اكتبوا لنا بالتعليقات. 1 5. كفو شباب، هيك ال5 بتنكتب، فربحت يعني. ال5 ما كتبها خسر، خسر مع الأسف. كاتب حرف الحاء أنا، شو ها؟ طيب يا جماعة هلا فينا نقول جواد ربح، بس فينا نقول، فينا نتأكد. واحد إجا خصم بده يتحدانا، ولد صغير، بيربح علينا؟ لا. هلا أنت لعيب بس أنت ما بتعرف لعبي. بتعرف لعبي ولا لا؟ لا. أنا ميسي كنت معه بالروضة أنا وصغير. ايه. يعني أنا رجلي مثل رجلي ميسي. 3 1 2 3. الطابة منزوعة، مستحيل. أنا بعرف ألعب ولا لا؟ بلا. شفت؟ لسه قبل الكاميرا كنا عم نلعب. واقف شوي. رقصته 60 مرة. بدي ألعب ضده ما حيقدر لي. يلا دور جوا. شايف هذا بدر قال لك إنه هو ميسي صح؟ ايه. أنا رونالدو. 1 2 3. لا غش يا جماعة، هذا مو حقيقي، هذا روبوت. ميسي حبيبي، روبوت. شو؟ أنا ما هربت من الجول، أنا في حدا نادالي يا جماعة. ايه يلا يلا. ايه. هلا دور براء رقصه. شو مفكر إنه حتفوز علي يعني؟ فوز. شو عم تساوي حبيبي انت؟ ياكم انتوا اثنين تعترفوا مين ربح؟ براء الربحان. لا والله جواد. جواد عفوا، جواد اللي ربح. اكتبوا بالتعليقات مين ربح. بس عملنا له يعني تسهيلات لجواد. المهم وصلنا لنهاية الفيديو. حطوا like، حطوا like واشتراك، والانستغرام على وش براء ليكم.